وشاقت أنفاس وطن الجريح كتنفس بركان يلفظنا حمما، ففاضت شوارع شعبنا تعلو أصداح سلم لا يحمل النقما، يضاهي المدافع بصوت يدوي خطاب رعد يزلزل الظلما، صياح المآسي قهرا وصبرا ليلهم الأعالي فتبسط القمم، وترى الجمهور بالنشيد ولوعا حناجر أسدي إلياذة وملحما، وفي الزغاريد مقام الشهيد يقفو لآلئ حزم فيذهل الأمما، وقام بالعنان شرطيا وديع هو الشعب إذ وعى الماضي تخضرما، لرب صيحة لها الأعراش تعتصم ركب الضمير كأنه المعتصم، قم ترى عياشي قم ترى عياشي هذه الجموع، فالشاوي والطارق شق القفار وأقدما، والضاب والأعراب والأمازيغ وخلفنا الخيل والأشجار والغنما، عشائرا كفيض الحنان حين تقوم، فسبحان من ألف هذه الجزائر فأعظما، صفحات تقلبها الأحقاب فتقوم آيات شعب يا ملاكا تبسما، يخشع إذ يلامس الدهر عذرا ووجه على فير التنور تفحما، لكم كنت في الأطفال إذا ما ابتسموا لكم كنت في الأطفال إذا ما ابتسموا أتساءل والعيون للآفاق مبهمة، فأهجو بالخافقات كل من حكموا فأهجو بالخافقات كل من حكموا 60 عاما والناقة المسلمة، لاشية فينا والأزمات والحركة والبيوع أذابوا البنود وخنثوا القسما، لو عشتم لدمانا ما صرتم والضروع أضحوكة من ألفيناه يمقت الذمما، ترانا 20 عاما والروح على شواهدنا تقف الأجيال مكرمة، أترانا 20 عاما والروح على شواهدنا تقف الأجيال مكرمة، أترانا والورى تاريخنا الموجوع لم تمت في الشعب أمجادي وإنما تظاهرت مع الجلاد قسم، فلا أورقت البطولة ولا طاوعوا الحلم، لو تسمع قبور أجدادي إذ تبوحوا لو تسمع قبور أجدادي إذ تبوحوا لتفتت القصر وانجالت الأوسمة، فاحضن يا مجد شبابنا الطموح فاحضن يا مجد شبابنا الطموح قلوبا تذاكر التاريخ محتشما، لعزة من غاروا أنيخت السفوح لعزة من غاروا أنيخت السفوح وانتشى أنفي براءة النسمة، ولعزة من ثاروا تضخضخت الربوع وارتقى كبرياءه النخيل والسما، ولكم في بلادي غضب اليسوع ولكم في بلادي غضب اليسوع وبكت على جذوعنا مريما، لذكرى هذه الأرض تنتفض الدموع، وما الشعر إلا صوص ينقب الندم، قصائدي على خطاك شعبي صروحا أمردها ما دمت تصنع الهمم، وأشعل منارات المعاني والتواشيح أسرجها أبياتا وأروض القلم، تقرأ الأجيال بما صنع الشموخ مراسيل جراحي وتكشف الملثمة، لكم كنت في الأطفال إذا ما ابتسموا أتساءل والعيون للآفاق مبهمة، نظرات أم للأمواج تنوح وقد رشف بحر عيدها مأتما، وكم في مستشفياتنا طريح تركونا والكيان يكدده العدم، فاسمع يا صاحبي مرادك المقموع نداء الضمير من الأعماق تكلما، صراخ الأسى في الجوارح يصدع لكم بمخلب النياشين الحرما، خدشوها يا شعبي وكنت تجوع وتقوم للمكائد بجراح متخمة،
ولكم تيتم فيك الرضيع. خاطبت الريح فاستصرخ الألم، فجاهدوا الفساد أينما عشعشت التماسيح، حكام التزوير والبطون المسومة. واضمر جيف المعرفة والريوع، واضمر لشهادات الزور ما تهدم. نزاهات القضاء وقسطاس شريح، ولنعد كفة الميزان للمحكمة. وأيما ملك بلا عدل يضيع، وقد كنا باللهف على أبواب جهنم. حيث الزبانية بصور الفخامة تبيح، ثرواتنا زلفى فنعبده صنما. وهب أنه النمرود بما عمر نوح، تشرفوا بعزة كلوبديبا والأوسمة، تشرفوا بعزة القصور والأوسمة، لتخلدوا في نفايات التاريخ ما شئتم. وفوحوا إن المزبلة لا تميز الألقاب والأسما، فالحكم سنة عدل وشعب يطيع، لا سلطة الكوكايين والأقراص المنومة. وها قد تنفس وطني الجريح، كتنفس بركان يلفظنا حمما. وامتطى الوعي زمانه الصريع، فشمر عهد الجديد وتبسم. ثق بأنفاسنا يا وطني، ثق بأنفاسنا يا وطني الجريح، سنعيد نفحات الروح لآدم. ليعود الشيب رضيعا لنصر، في حضن أوطانه بكى وارتمى. وقل للغربى حين كأسها والرجوع، دواليك فرنسا لتحتسيه علقما. وسنبقى للجمعات أو ينزل المسيح، وما أدراك ما هندس الشعب وصمما. لينحت ثورته فيشهد جيل، ضلوعا إذ ما طلبوا العلا سلما. إنا مضينا مركب بأسنا اللا رجوع، فرابط مشعلك وارفع العلم.